جميلة جميلة جميلة، وربنا انبسطت كتير كتير، الحمد لله والله يا ابني، والله الحمد لله والله يا ابني. بصراحة عمرة ممتازة ممتازة، وخاصة مع المندوبين اللي معانا، المشرفين اللي معانا، أستاذ محمد طاهر وأستاذ محمد شلبي اللي ما سابوناش أبدا أبدا، وكانوا معانا في كل خطوة. ربنا يبارك فيهم ويجازيهم خير، ومتشكرين جدا جدا لأن احنا اللي تعبناكم معانا. قاعدين ومبسوطين في الفندق. جميلة ما شاء الله، ربنا يجزيكم خير، والمشرفين ربنا يجازيهم خير، ما سابوناش في الطواف وفي كل حاجة، ويجازيكم خير على اللي انتوا بتعملوه، ويزيدكم كمان من نعيم الله يا رب، وعمره مقبولة لينا وللجميع كلها، وربنا يسعدكم يا رب. جميلة جدا جدا، كل سنة وانتم طيبين، وعودة إن شاء الله. رحلة جميلة ومنظمة جدا، وكل حاجة فيها معمولة صراحة بترتيب ونظام. رعيتونا رعيتونا بما يرضي الله، مشيتونا في كل الأماكن اللي كان نفسنا نروحها. محمد طاهر عمل لنا كل حاجة جميلة، وكان معانا ونعمل ابن، كان بيراعينا ويعني كأنه بيراعي أهله، ما خليناش عايزين حاجة، ما خليناش محتاجين حاجة، احنا كلنا فرحانين.